يا مساء الفل عليكم يا شباب، وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنتكلم عن فرصة للهجرة إلى أوروبا. الفرصة دي جامدة جدا، وهي تأشيرة الوايت كارد المجرية. ودي ببساطة هنقول التأشيرة اللي بتسمح لك إن أنت تشتغل عن بعد. يعني لو أنت فريلانسر أو بتشتغل أونلاين لأي شركة خارج المجر، ديت أنسب فرصة ليك للتأشيرة عشان تقدر تقدم عليها، وهتوفر لك العمل والإقامة. طبعا ناس كتيرة تبدأ تسألنا إيه هي شروط ما تطلب منك عشان تقدم على التأشيرة ديت أو عشان تاخدها. اول حاجه لازم يكون عندك شغل اونلاين زي ما قلنا، او دخل ثابت من الشركه اللي انت شغال فيها خارج المتجر. تاني حاجه برضو الراتب بتاعك ما يبقاش اقل من 2000 يورو شهريا ولمده 6 شهور. ودي طبعا هتعمل مشكله لبعض الناس، بس ممكن تحلها عادي ان انت تجيب ما يقارب 2000 يورو شهريا وتحطهم في قلب حسابك البنكي لمده 6 شهور، وبكده انت اتخطيت الشرط ده. تاني شرط برضو يا جماعة إن أنت يكون معاك إثبات شغل زي عقد أو إثبات الدخل. وإثبات برضه هيطلب منك تأمين صحي يغطي مدة إقامتك هناك. إحنا عارفين التأشيرة بتكون مدتها سنة، فأكيد إن أنت هتعمل تأمين صحي بمدة السنة اللي أنت هتستقرها هناك في قلب المجر. ورقك طبعا يكون مظبوط، زي جواز سفر، زي صور شخصية. بقية الحاجات التانية البسيطة هتلاقيها سهلة جدا. الإيجار هناك ممكن تعمل إيجار عادي من على موقع بوكينج دوت كوم. الحاجات دي كلها أمرها سهل، بس إحنا بنتكلم في الشروط اللي هي هتكون مؤهلاك إن أنت تاخد التأشيرة دي. فالشروط اللي احنا اتكلمنا عنها لو مناسبه ليك فتقدر تقدم على التاشيره ديت، وبتكون مكان التقديم في السفاره. يعني انت بتروح السفاره تقدم على التاشيره ديت، مش في مكتب في اف اس جلوبال. مميزات التأشيرة ديت يا جماعة، تقدر تعيش في المجر بشكل قانوني قلنا لمدة سنة، وبتجددها كمان عادي سهل جدا. برضو التأشيرة ديت ممكن تسمح لك ان انت تجيب اسرتك بعد كده معاك، ولو ما عجبتكش الحياة في قلب المجر ممكن تتنقل لأي بلد أوروبية تانية ضمن منطقة الشنجن. انت عندك 29 دولة ضمن منطقة الشنجن ممكن تتنقل ليها عادي بسهولة جدا. نصيحة مني ليك، لو دخلك ثابت وشغلك اونلاين ما تضيعش الفرصة دي، لان الفرصة دي هتساعدك ان انت تاخد تأشيرة، هتساعدك ان انت تاخد عمل هناك، هتساعدك ان انت تعمل اقامة تقدر بعد كده تعدل وضعك، ان انت تجيب اسرتك بعد ما طبعا يكون عندك شقة. الحاجات دي كلها امرها سهل. يعني الناس اللي بتفكر انها تدور على مكان استقرار واستثمار، فديت الشغل المناسب ليك، خصوصا ماركتنج. الناس اللي شغاله التسويق الالكتروني يا جماعه تقدر تقدم على التاشيره ديت بسهوله. الشرط بس الوحيد فيها اللي يبقى صعب اما ال 2000 يورو اللي بتدخلك شهريا. ممكن تحل الشرط ده عادي وتدخله مثلا في قلب حسابك البنكي ايداع كل شهر في ميعاد، ان هو بينزل لك الراتب ده ثابت من الشركه اللي انت شغال فيها، حتى التسويق الالكتروني. فعشان كده انا حبيت اطرح الفكره ديت للناس، واقول لهم شروط تاشيره الوايت كارد. هو ده الشرط الصعب اللي فيها، اما بقيه الاوراق تعتبر سهله. سهل جدا ان انت تثبت ان انت شغال اونلاين، سهل جدا ان انت تجيب اثبات ان انت شغال في شركه تسويق الكتروني. الكلام دوت ممكن تجري عليه بنفسك، تقدر تحل الامور ديت بنفسك. وانا اسيب لكم طبعا الديسكريبشن اللينك الرسمي للتقديم طبعا على التاشيره ديت. ولو عندك سؤال يا ريت تسيبه لنا في الكومنتات، وانا ان شاء الله هرد عليك. ويا ريت الناس ما تنساناش بقى باللايك والشير، وتبقى مشكور لو عملتنا اشتراك. والسلام.